السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيه؟ كي دايرة الصحيحه؟ نتمنى من كل قلبي انكم تكونوا بخير وعلى خير، ويلقاكم هذا الفيديو بخير وعلى خير. نبداو الفيديو ديالنا بالصلاة على النبي. ما تنساوش تصليو على سيدنا رسول الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم تسليما. فيديو جديد اختي بالطاقة الايجابية ان شاء الله، وبالحماس وبالابتسامه الزوينة ان شاء الله، اللي الله يجعلها يا ربي تخطى وجوهكم. الله يجعلكم ديما ضاحكين، ديما ناشطين، ديما فرحانين. الله يخلي لكم معز عليكم، الله يخلي لكم وليداتكم. اللي عندها الوليدات اللي محرومة الله يرزقها يا ربي الذرية الصالحة، والهلا يحرمها يا ربي. وغيصبروا، كلشي عند ربي كبير. خصكم مجربه داك الحرمان من الذرية، والحمد لله جربات حتى العطاء ديال مولانا. الحمد لله على كل حال. المهم فيديو اختي كيف ما قلنا بالطاقة الايجابية اختي، وبالحماس وبالتقفاط وبالتشطاب. كيف ما شفتوا. المهم اول حاجة اليوم بديتها هو بهاد المريحة، شطبتها. بديت قاديت بعدا المراح هو الاول. ستفت دوك الوسيدات كيف ما كتشوفوا، ستفت، مسحت الطبيله وهزيتها، وبديت كنشطب. المهم كيف ما كتشوفوا انا راه غير مفرشه، غير كويشه هي اللي مفرشه، لحقاش الزرابه ديال الدار تقريبا دوك جوج زربيات اللي عندي راني هزيتهم و باش يتصبنوا، يعني حيدتهم باش يتصبنوا وصافي. بديت شطبت ديك سميتها هاد الكويشه اللي دايرة مفرشه في بلاصة الزربيه، تنشطبها ومفرشه ديك المريحة. الصراحة مع هاد الصهد ومع هاد الحرنه ومع والله العظيم ما كتنفعنا غير ديك المريحة، وحق الله العظيم. عرفتي حتى هاد ال séjour ما تنجلسوش فيه. عرفتي ديك التفريشه اللي مفرشه في الارض تحت التلفازه هذيك هي اللي نافعانا، وتما الصراحة فين تنجلسوا. حتى عييت وانا نفرشها، يعني قلت علاش لا ما تفرش. فرشتها، درت لها تما واحد الهشريه، ودرت لها الهشريه، ودرت لها كويشه حتى هي، وخليتها تنفرشها. واحد النهار تنهزها كيف ما شفتوا اليوم، راني اليوم النوبة ديال الهزان هزيتها، ولا النوبة مرة نهار اخر ما تنهزهاش. واحد النهار تنهزها كنقراها، واحد النهار كنخليها بلاش. وش كيف ما شفتوا شطبت، دوزت التشطيبه، هزات الزخدر، هزه ما هز قلب اليود والنصاره ديال الغبابر، مع تنحلوا الشراجم. وهذا راه ما نعاود لكمش، راه العجاج راه كتعمر الدار تبارك الله بلا الوليدات، خلاص راه ضروري كتكون لك الدار فيها الرواين. ايوا صافي رديت كل حاجة لبلاصتها، ستفت رديت ديك الهشريه والكويشه حتى هي رديتها، فرشت البيته ديال بدر ونقيتها. وهانتوما كي كتشوفوا كنحط اختي وسيده في الجنب وكنتكا تما تنشر، تنكمل شغالي وجيت تنشر تما. والله العظيم احسن حاجة مع هاد البرد، والله يا اختي ما تينفعني غير هاد المريحة. كملت خلاص هاد المراح، وكيف ما شفتوا راني هازه كي قلت لكم الزرابه، حتى هاد البيته الصغيرة، هاد الصالون الصغيور حتى هو هزيتو نقرتو وشطبتو هذا. وكيف ما كتشوفوا راه الزرابه جبتهم من lavage، من بعد ما غسلتهم جبتهم وطويتهم تما ان شاء الله حتى يسكاد، ونضربها بشي تخميله فاعله تركه للدار ونرد ليها الحصيرات ديالها. حطينا اختي نفطروا، فطور معطل والله العظيم، عرفتي حتى شي 12 هذيك، مع اصلا ما فايقينش بكري، حتى شي 12 عاد فطرنا. ايوا يعني ما احتاجناش اننا نحطو، ما ندبش يعني ندبز مع الغدا ولا باش نوجدو صافي. قلت حتى يجي مول الدار، باللي جا مول الدار زعما قلت حتى يجي مول الدار عاد ندير شي حاجة نتغداو بها، ندير شي حاجة نتغداو بها مع 6. ملي جا قال لك يلاه نخرجوا، قلت ليه لا اله الا الله عليها. ايوا خصكم خرجات. دخلت هنا لواحد المحل ديال 5 درهم كاين حدايا، زوين الصراحة، هما كاينين بزاف. ايوا ضربت فيه واحد الدويره خفيفة ظريفة، فيه بزاف ديال الحويجات الصراحة، شحال من حاجة فيه زوينة، وشحال من حاجة صراحة محتاجاها، ولكن ان شاء الله حتى النهار اخر ان شاء الله ندير ليه فيديو بوحدو نوريكم شنو كاينين عندهم في المحل، وندويره هكا في المحلات وتشوفوا ان شاء الله شنو خديت. كتشوفوا درنا دويره خفيفة ظريفة، عندهم اي حاجة طيح لكم في البال. عندهم الصراحة هاد المحلات عندهم بزاف ديال الحوايج، كل ما يتعلق باعياد الميلاد كاين عندهم. داكشي ديال 5 دراهم بالشكل والنوع، اعداد اللي كيتعلق باعياد الميلاد والزينة ديال اعياد الميلاد بالشكل والنواع، الكيسان ديال الماء بالشكل والنوع حتى هما. يا اش غنقول لكم، المهم اللي حلات عليه، اللي حليتي عليها فمك تلقايها. المهم هي هذيك وريضات اختي ب5 دراهم الوريضه. الطويصات ديال les bijoux اولا كيديروهم حتى في les dragées وهذا. ايوا صافي، المهم درت معكم دويره خفيفة ظريفة، واخا زربت شي شوية الفيديو، ولكن المهم قبلوا عليا اختي، قبلوا عليا، قبلوا على التخربيق ديالي، قبلي عليا اختي، قبلي على التخربيق ديالي وصافي. هذا ما نقولو. واخا راني الصراحة مازال خصكم ما زعماش انني ناخذ الكاميرا ولا بحال هكا ونصور في الزنقة، مازال ما زعماش. تيجيب لي الله بحال كلشي تيشوف فيا. ضحكوا عليا والله العظيم، تيجيب لي الله بحال كلشي تيشوف فيا. دخلنا ضربنا دويره في السوق. شوفي اختي كسيوات ب100 درهم، شوفوا كسيوات ب100 درهم بالشكل والنواع. عرفتي اش غنقول لكم، راه داكشي اللي دخل ديال الكسيوات ديال 100 درهم، راه اش غنقول لكم، راه بالشكل والنواع. ايوا صافي، مشينا للمحلات ديال الصبيبطات. بغيت الصراحة ناخذ البادر بحال هكا صبيبطات، شي صبيبيط على حسب الدخول المدرسي ان شاء الله. نحاول انني ناخذ له حويجات ديالو على وساعة، ناخذ له محفظته على وساعة. ايوا دخلت قلت نضرب دويره في السوق باش نشوف له، يعني نشوف الا عجبتني شي حاجة، شي صبيبيط ولا هذا. عجبني واحد style زويون، لقيته بشي 130 درهم، شي 130، شي قال لي 150. المهم style اللي عجبني، ولكن قلت خلي حتى نشوف ديكاتلون، قلت خلي حتى نشوف ديكاتلون ونشوف LC Waikiki اكمل نلقى فيها شي حاجة، وديك الساعة عاد نهبط للسوق. الا ما عجبنيش داكشي اللي كاين في LC Waikiki غادي نهبط ان شاء الله للسوق، وديك الساعة غادي نشوف. كيف قلت لكم خديت غير فكرة ورجعت خاوية الوفاضي. لا ماشي زعما خاوية الوفاضي، غير وكان جابت اختي الخير والبركة. هنايا بعدا حطيت الوليدات، هذه الساحة كيقول لها الساحة الجامع. هنايا كاين واحد الجامع كبير الصراحة في هذه الساحة، وكنحطوا الوليدات كاينين هنا هادو ديال دوك صحاب الطوموبيلات، كنخليو الوليدات يلعبوا شي شوية، تيلعبوا واحد المرة ولا جوج. ايوا ودزنا اختي خدينا خبيز معنا، خديت خبيز وخديت الفقوسه، هذه الفقوسه التطوانيه ولا الفقوسه الشمالية كاع en général، خديتها هي وهاد بحال الكاك، وخديت خبيز تعجبني الصراحة بحال هكا مرة نفطروا بها الصباح، هي وداك البسكوي حتى هو كيعجبو الوليدات. دز كذلك للسوق كيف ما شفتوا، بغيت الربيع الصراحة، بحال ما عرفتش واش عندنا ازمة ديال الربيع ولا ما نعرفت. الربيع يا اختي اللي كان بدرهم ولا بجوج دراهم، ما نعرفت هاد مرتي هادي بغات تطير ولا ما عرفتش بغات تفرفر ولا ما عرفتش بغات دير. والله العظيم عرفتي الربيع ما لقيتش القزبر، لقيت غير معدنوس. خديت هاد الكرموس حتى هو، خديت الربيع غير معدنوس وشوية ديال الخس. دوك الفقوسات كناخذ انا هاد المحمرين، ما تناخذش ديك البيضة لحقاش الصراحة ما كتعجبنيش. هنا كان مول الدار قال لنا يلاه نمشيو ناكلو شي حاجة برا، نديكم ناخذ لكم شي شوا ولا شي تخربيق. قلت له اخويا علاش ما تاخذ ليناش داكشي ونديوه لدارنا ونطيبوه على خاطرنا وناكلو حاجة نقيقيه، بقيتي كاع كتسيقي في هاد والله العظيم. ملي كتقوى الشغل هنا في مارتي الصراحة ما كنقدرش ناكل في الزنقة، كيقوى عليهم الشغل فكيبقاو غير كيدبزوا، تتولي الماكلة شوية هذا. دزنا عند الكزار، خديت شوية ديال الكفتة، شوية ديال الدجاج، شوية ديال الحيمات، طريفات ديال الحيمات، شوية ديال الكبيده ديال الدجاج، ودزت باش نشرملها. كيف ما شفتوا قطعت المعدنوس، درتو اصلا على داك الدجاج راه مشرمل، هما كيشرملوه بالشرموله ديالهم بالفلفله، كيجي غزال غزال غزال. زدت ليه هو غير داك المعدنوس، وزدت ليه شي شوية ديال la moutarde. والكفيته درت لها قزبر اليابس والتحميره وشوية ديال الكمون وداك المعدنوس حتى هي. الكبيده حتى هي درت لها الكبيده، درت لها حتى هي قزبر اليابس والكمون والربيع حتى هي. ونفس الشيء درتو حتى للحم. بالنسبة للحم درت له هو غير الملحة وقزبر اليابس وداك المعدنوس، ودرت ليه هذا التوابل، دوك التوابل المنسمه، دوك الاعشاب المنسمه وصافي. درت ديك الكبيده اختي شرملتها، ديك الكفيته حتى هي شرملتها، والدجاج حتى هو شرملته، راني زدت لهم كيف ما شفتوا la moutarde وداكشي اللي غادي يشيط ليا ديال ديال هاد الشرمولات وهذا، راه ان شاء الله هو اللي غادي يقلي فيه ديك البصيله. المهم حاولت انني نشرمل كلشي، كل حاجة شرملتها في ميكسها، ما غاديش نبقى ندابز مع الماعن الليل هذا وما فيا اللي بقى يدابز مع الماعن يغسلهم. فكل حاجة شرملتها في ميكسها الا الكبيده، حيت حيدتها حتى غسلتها عاد رديتها تشرملات. غير هي الكبيده الا لقيتو ديروا لها شي شوية ديال حامض مصير، انا راه ما عنديش داكشي باش قضيت بلاش. صافي دزت المقالي يا اختي، هزيت المقالي وما كاين غا قلي وشحر قلي وشحر قلي وشحر. قليت داك الدجاج حتى هو قليته ودرته في الطبيصيل، قليت حتى من مورا الدجاج درت الكبيده حتى هي، وداك اللحم قليته هو الاول، درت فيه ديك السمن اللي فيها الاعشاب هي اللي درت، عطاتو بنه زوينة. وقليت فيها اللحم هو الاول، حيدت اللحم ودرت في بلاصتو الكفيته، وملي حيدتهم درت البصله حتى هي كتشحر في واحد المقيله منهم. وصافي عمرنا اختي كويس ديال اتاي وحطينا العشيوه ديالنا، اللهم اديمها نعمه يا ربي احفظها من الزوال. قلت اللهم اننا ناكلو هكا، والصراحة راه الخير تبارك الله، يعني راه داكشي اللي غادي نضرب به هذا. المهم يعني حاولت انني شحرت لهم داكشي، قلت داكشي اللي غنشري اللي غناكلوه في الزنقة من الاحسن اننا نجيبوه لدويرتنا وناكلوه. هذا ما كان، هذا هو الفيديو ديالنا ديال اليوم. نتمنى من كل قلبي انه يعجبكم من الرضا ديالكم ونكون خفيفة ظريفة على قلوبكم. اجي لهنا اختي، فين غادا فين غادا اختي وما دايراش ليا like وما دايراش ليا شي تعليق زوين في حالك. نتمنى من كل قلبي انني كي قلت لكم نكون خفيفة ظريفة على قلوبكم، والفيديو ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم، والى الملتقى في فيديو قادم ان شاء الله.